السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم في توبوغرافي باسيك. الحصة ديال اليوم غادي نتكلموا على واحد جوج ديال المصطلحات كيتناقشوا بزاف في لي شونتي وفي لي بيولوجي لا توبو وحتى بالنسبة للناس ديال بروميير اني ودوزيام اني، وكيكون عندهم معنى كبير في الكونكور ديال الكاداستر. دونك خليك معايا وكمل معايا الفيديو باش انك تعرف اشنا هما المعنى الحقيقي والاكزاكت ديال هاد جوج ديال الكلمات. اشنا هما الكلمة الأولى اللي هي لوفي، والكلمة الثانية هي لامبلونطاسيون. ياك كيف ما كنقولوا هادو جوج كلمات كيتغاو على الدومين ديال التوبوغرافي، حيت هما اللي كاينين وهما اللي كيخدم التوبوغرافي، يا اما يدير لوفي او اللي يدير لامبلونطاسيون. هادشي كندوي على التيران بيان سور. ياك شوف معايا، عندي هنايا واحد لو بلان، ياك وعندي هنايا لا رياليتي. شوف معايا، عندي بلان و رياليتي. باش انني هذا كتوضيح، باش انني كنمشي من لا رياليتي لو بلان كتسمى واحد الحاجه، باش كنمشي من لو بلان لا رياليتي كتسمى واحد الحاجه. مزيان، دونك انا كتعريف او لا كمصطلح ديال لوفي، يعني اي حاجه كاينه في الواقع ودرت لي على توبوميتري، يعني زدت لي زيليمون نيسيسير باش انني رياليزي واحد لو بلان. ديك الساعه كنكون كندير لوفي، يعني الرفع، كنرفع لي زيليمون ديالي، لي ديتاي ديال واحد البارسيل، ديال واحد البلاد، ديال واحد البيست، كنهزها من لا رياليتي وكنحطها يا سيدي في بلان. ديك الساعه كنكون كندير لوفي. ياك دونك انني فاش كنمشي من لا رياليتي للبلان كنكون كندير لوفي. ياك من لا رياليتي فيغ لو بلان on appelle lever. ياك وكذلك العكس، فاش كيكون عندي واحد البلان مقاد مصايب، ياك انا كندير تعريف عن كندير لي زيتاب باش انني ممكن لوفي، ولي زيتاب باش انني ندير لامبلونطاسيون ديالي. باش كيكون عندي واحد البلان فيه واحد الاوفراج دار، ولا فيه واحد الكونستركسيون، ولا فيه دي تروطوار، ولا فيه دي بوان ديتاي ولا شي حاجه من داك لو بلان. دونك داكشي اللي كاين في البلان ما كاينش في لا رياليتي، بحال اللوتيسمون. كيكون مثلا البلان كيعطي لك الاركيتكت، كتكالي المسائل، تتحط دوك لي زيموبل. واش دوك لي زيموبل واش كاينين في لا رياليتي؟ ابسوليومون نو، ما كاينينش في لا رياليتي. انت فاش كدير لامبلونطاسيون شي حاجه اللي ما كايناش، عاد ما بغيتكمش تطيحوا في واحد الخلط ما بين جوج ديال الكلمات اللي هي لامبلونطاسيون والريتابليسمون. هنا غادي نشرحها. المهم نكمل هنايا. قلنا كنحط واحد الحاجه اللي ما كايناش في التيران، ياك ابارتير فهمتي ديال واحد لو بلان، كنخدم عليه، كنكاليه، كنحطو في لا بوزيسيون اكزاكت ديالو. ياك دونك انني كنماتيرياليزي لا بوزيسيون اكزاكت ديال واحد الاوفراج دار ولا تروطوار ولا كونستركسيون ولا اي حاجه عندي في هذاك لو بلان في لا رياليتي ديالي. دونك ديك الساعه كنكون غادي من لو بلان لا رياليتي، ديك الساعه كنكون كنجيب لامبلونطاسيون. ياك لامبلونطاسيون. ياك مزيان، ارجع لك لهادي لامبلونطاسيون او ريتابليسمون. هادي ماشي هي هادي. لامبلونطاسيون هي هاد لوبيراسيون في المره الاولى ديالها، بروميير فوا. ياك والريتابليسمون سيتاتير غولامبلونتي. فهمتي؟ هادي rétablir, c'est-à-dire re-implanter un piquet ou la re-implanter une construction ou la re-implanter. Donc,
c'est la deuxième au plus. Deuxième au plus. Et parce qu'on je veux faire un rétablissement. Bon, يعني ديك الحاجة اللي بغيت ندير ليها أنا الريتابليسمون يا إما هذه المرة الثانية فاش بغيت نحطها أولا الثالثة ولا الرابعة ماشي كنكون كنبلونتيها مع عمرها تحطات فهمتي؟ وهذه المسألة هذه هذا الريتابليسمون باش نتفقوا عليها هي ترافو كادستر هي من الأعمال ديال الكادستر ريتابليسمون دي بور فهمتي؟ ما حدا جابها الهضره ياك ريتابليسمون بور حيت اصلا كيكون البيكي مديال دايز في لوبيراسيون ديال اللوتيسمون عاد فاش كتجي داير بوجني كيحتاجو ضروري باش يعطيوك سميتو اللي هو داك ديال باش يعطيوك ريتابليسمون باش دير ريتابليسمون ياك باش كتشد واحد لاسيستاسيون ديال هذا الريتابليسمون فهمتي دونك مزيان قلنا عرفنا شنو هو اللوفي عرفنا شنو هو الامبلونطاسيون دونك هاد الخطوط هادي ممكن تبين لك بواحد الشكل بسيط كيفاش انك تعرف اللوفي والامبلونطاسيون يعني من لا رياليتي البلان راه لوفي ومن البلان رياليتي راه امبلونطاسيون مزيان دونك انا بغيت نعرف مثلا كونسيرنون واحد بغيت ندير واحد الترافاي نجي لواحد البقعة مثلا وبغيت ندير ليها اللوفي شنو خصني أول حاجة خصني الراتاشمون دونك خصني الراتاشمون ياك فاش كتخصني الراتاشمون أنا الراتاشمون هاجي يعني خص يكون عندي دي بوان كوني ياك اون اكس يغريك على الاقل يكونوا ثلاثه وحده ستاسيونينا وجوج اخرين كنكونترولي بهم ياك شوف معايا وحده كنستاسيونيها وهادي كنردها ريفيرونس وهادي بوان دو كونترول ياك هادي بوان دو كونترول ما خصهاش تبقى ليا 10 سنتيم و 0.03 غراد. C'est la tolérance. La tolérance, c'est le max d'erreur. C'est-à-dire le maximum d'erreur, on ne doit pas passer. Je ne vais dépasser 10 centimes, 0,03 grade. 0,03 grade. مزيان. Donc, versez. أنا الراتاشمون يعني دي بوان كوني وكذا ولكن ممكن لي أنا ندير هاد اللوفي دي زوبيراسيون أخرين مثلا بروليفمون انترسيكسيون ياك انترسيكسيون ستاسيون ليبر بزاف ديال لي زوبيراسيون ولا بزاف ديال لي بروسيدور ممكن ندير بهم اللوفي دونك انا مثلا نخدمو في هذا المثال عندي سميتو لي بوان ديالي كوني ستاسيوني كونترولي اللي داكشي مزيان كنبدا كندير الرايونمون ديالي دونك اشنو كناخذ دابا كناخذ لي زيليمون توبوميتريك c'est-à-dire les lectures et les distances c'est-à-dire les lectures et les distances donc les coordonnées polaires فهمتي كناخذ انا لي كوردوني بولير ديالي باش نغياليزي واحد لو بلان باش انا ملي كنمشي اما لاباري كيكالكولي ليا داكشي اولا كندير في البروجي وكيكالكولي ليا فهمتي كيعطيني لي اكس يغريك دو شاك بوان اكس يغريك دو شاك بوان ياك دونك انا عرفت هاد البارسيل هادي كانت عندي في لا رياليتي ياك انا درتها في بلان دونك انا درت لها هذا اللوفي هذا
في لا رياليتي يعني بديت كندير لها في اللوفي باش نحطها في البلان ديالي فهمتي مزيان. بالنسبه للامبلونطاسيون اشنو كيخصني غاتاشمون ياك غاتاشمون اشنو فيها au moins 3 points connus. علاش؟ باش ندير نفس الحاجه نستاسيوني ياك référence point de contrôle ياك point de contrôle. اشنو يخصني مازال؟ انا مثلا عطاوني واحد الفيشي نيميريك او كونسيرني واحد البروجي بغيت ندير لامبلونطاسيون لواحد التروطوار ولا واحد الكونستركسيون ولا واحد ليموبل ولا واش هذاك لو بلان سي نشوف لا بروميير دي شوز سي نشوف واش هذاك لو بلان واش مكالي c'est-à-dire واش في لا بوزيسيون اكزاكت ديالو ياك واش في لا بوزيسيون اكزاكت ديالو ياك خصني نكالي دونك خصني ندير الكالاج دونك خصني نحطو في لا بوزيسيون اكزاكت ديالو لي زيكس يغريك ديالو ياك مزيان. ملي كنحطو في لا بوزيسيون اكزاكت ديالو خص تكون عندي اكس و ايغريك دي بوان امبلونتي. دونك انا مثلا بغيت نحط مثلا بحال هاد البقعه هادي نحط 4 ديال لي بيكي ولا 4 ديال لي كون اش خص يكون عندي؟ خص يكون عندي اكس يغريك ديال هادو ياك خص يكونوا عندي باش انني كندخلهم في لابارات وكتعطيني بشحال ندور وشحال لا ديستونس باش انني كنبدا كنبلونتي هذا كنعاود نبلونتي هذا. فاش كنجمعهم كيعطيوني نفس البارسيل اللي انا لوفيت او اللي عندي في البلان فهمتي. وبيان سور الا بغيت ندير لي كونترول ديالي كندير الشيماج والمسائل وكذا كندير الكونترول باش انني نشوف واش داكشي اللي حطيت في لا رياليتي واش هو نفسو اللي كاين في لو بلان فهمتي. وفي حالة بغيت ندير بلو دو كونترول يعني كنعاود انني كندير ليه لوفي كندير هاد المسائل هادو كندير لها لوفي فهمتي. كنلوفيهم واخا هما كاينين في لا رياليتي كنلوفيهم ولكن ماشي باش نحطهم ماشي باش نقاد بهم بلان لا باش نعاود نحطهم في داك لو بلان اللي عطاوني باش ندير لامبلونطاسيون نشوف ياك ما غلط ولا شي حاجه فهمتي. يعني كنكون هذه مساله ديال الكونترول يعني كيبقى لك انت فهمتي كيبقى لك انت الحريه في هذا الشيء كان عندك الثقه التامه وكونترولي شي التيران ولا شي راه كتقول مزيان ما سميتوش على السور بلاص ما كاملاش 16 ديال الدقائق كتحط المسائل فوق البلان وكتقول مزيان برافو وكتكمل الخدمه. دونك قلنا اللوفي ولا الامبلونطاسيون هذا وهذا دونك هما بجوج العكس ديال بعضياتهم يعني اللوفي هو العكس ديال لامبلونطاسيون والامبلونطاسيون هي العكس ديال اللوفي. هاد المساله هادي غادي يحتاجوها الناس اللي كيخدموا في التيران بزاف وغادي يحتاجوها الناس اللي كيخرجوا للستاج وكيسمعوا دي مصطلحات يعني كيسمعوا مصطلحات اللي ممكن تجيهم غريبه يسمعوا اللوفي سيتادير اللوفي يسمعوا لامبلونطاسيون كيفاش ريتابليسمون يعني ممكن يجيهم سيرتو الناس ديال البروميير اني كي مازال دابا كيقراو مازال ما خرجوا للستاج فهمتي. دونك بغيت نسهل عليك بزاف ديال الحوايج اما الناس ديال الكونكور ديال الكاداستر بغيتكم تعرفوا معايا هادشي ياك المسائل هادو باش مثلا لا قدر الله وقال لي كونسيرنا واحد الترافو كذا عطيني لي زيتاب اكزاكت باش انا ندير واحد اللوفي ندير واحد المساله فهمتي ودير واحد الحاجه ولا كيفاش ندير واحد لامبلونطاسيون ديال واحد الحاجه خصك تكون عارف لي زيتاب اكزاكت باش انك تحط لا بوزيسيون اكزاكت ديال شاك بوان. شوف كنقول لك لا بوزيسيون اكزاكت دو شاك بوان كيف ما كانت اوفراج دار كونستركسيون تروطوار كيف ما كانت فهمتي. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا معايا الدرس ديال لوفي ولا امبلونطاسيون حيت هو درس مهم بزاف
درس مهم بزاف، غتحتاج فهمتي، غتحتاج، ما فيهاش منازع. دونك كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.